راجل غتزوجي راجلك ملي غتكوني معاه في الدار غديري الفلتر. وغير حيتاش دابا. اشنو؟ فهمتي، دابا ما مقداش الحالة واللعيبات. هو خاصك تتقادي، يعني خاصة راجلك خصو تيعطيك 500 درهم باش تباني زوينه. ايوا راه هذا هو الحب الملاوط. راك عارف. حيدي الفلتر. خليك معايا، خليك. عطيني دقيقة نشوف كيفاش نحيد الفلتر. شوف دابا كي كنبان. شهوة منك. حالتي الله يحفظك، ça va مزيان. ها هو حطيت التليفون، حيديه من يديك حيت كتلعبي بزاف. بسلامتك، تبارك الله خفيفه. حطيت التليفون، تبتي الله يرضي عليك ونهضروا. حيدي من يديك. الصوت دابا مزيان. حطيت التليفون تماما من يديك، انت مازال شاده في يديك. ما عنديش فين، انا هو في يدي، ما عنديش فين نحطو. حطيت التليفون، جلسي في الطبلة وقتك على قرعه الماء. ايوا صافي دابا قضي الغرض. انت معكازه ما تلاقيش وجهي، سير. انت ما قدرتيش تهزي نصوصك وتجلسي في الطبلة مقاده وتحطي التليفون. انتيا نهار غتدخلي على الراجل تدخلي عليه بالخطيه، غتجلسي توكلي على الطاكوس والسندويشات في الزنقة. باين عليك الحداقه انت. دابا عا شوية عرفتك منها معكازه، يلا مقابله ضفار رجليك. سير ساري تتحربوا شي شوية. السلام عليكم. الزواج هذا راه كيبغي يصيكم محرب. المراة اللي ما كانش محربه ما عندك ما دير بها. شنو دمندي ليا تما؟ اش بغيتك؟ شكون اللي مهتمة باغا تزوج؟ اللي مهتمة باغا تزوج تكتبها في commentaire. يلا الظريف طلع لي شي بنت الناس. تيشوفوا هاد السيدة باغا تطلع. شكون اللي مهتمة؟ طلعي انتيا. المعقول. سامعك. والغليظ. اجيناش اش هاك واحد ال bloc. يلا دوري قلبي على راسك. واخا تشرب البحر والو، عا كي باهي كندير وجهها كطلع 10000. اوا عا سير قلب على راسك، والو ما عندك ما دير. دار ديال الله ما عندك ما دير. شنو باغي تهرس؟ ما عندك ما تهرس، ثق بيا. اللي بغى الله هي اللي كاينه. وانا كنتمنى من الله كيف ما اديتيني الله ياديك في اعز ما عندك. الله ياديك في اعز، نطلب الله في هذه الليلة الله يحرمك من اعز ما عندك، حيت انا ما عندي معاك حتى مشكل، بعيد عليك. اش غدير لي هاد المشاكل هكا؟ اذا انت ظلمتيني وانا كندعي الله، الله يحرمك في اعز ما عندك. سير عادل في هاد الليلة الله يحرمك في اعز ما عندك يا ربي. انا نتمنى من الله ونشوفها فيك في القريب ما هو بعيد. الله يحرمك في اعز ما عندك.